عملوا له عبد الرحيم دقلو بعد ما كبرها: القواتكم المشتركة الباسلة الآن تحاصر عبد الرحيم دقلو. والله إلا يطير السماء ذات البروج، أقسم بالله. قالوا لي إلا نجيبه حي، كان ما جبنا عبد الرحيم دقلو حي للشعب السوداني ما نبقى مشتركة. أها، قوم كان تقدر، وحرسك جامه وانت عردت وساكنك، وهسه انت في صندوق قدر كده قدر كده. يا جماعة، انا داير الطيران يشتغل، داير الدعم يشتغل للمشتركه. واي عبد الرحيم ده قالوا بعد ما عرد، واي بعد ما عرد عصروه وعصروه، هسه في صندوق قفلوه. وب علي يا ولاد دقلو، وب علي. تعرد عبد الرحيم ده قالوا، ها الرجال قالوا الشرد عيب وشين، قالوا الصولة لنا. ما تصورني، وب علي انا، ما تصورني، ما تصورني، وب علي انا، ما تصورني. ايه هناك؟ والله نحن نصور كبدتك. والله يا عبد الرحيم ده قالوا لي طير السما. ها مرقته وكانوا فتشوا فيك ولقوها فيك يا بعد ده ود الغلفاء، والا تطير السما. عبد الرحيم ده قالوا الان تحت حصار القوات المشتركة. شباب، الناس تترقب خبر عبد الرحيم ده قالوا اسيرا ولا فطيسه في مقبل الساعات القادمة. قواتكم المشتركة الباسله، الباسله، moral فوق، مشتركة فوق، تحاصر عبد الرحيم دقلو وتطارده الان. قال ماشي، قال سقط الشمالية، قال ماشي يسقط الشندي، لكن الرجال سقطوا كبيته. ها قلت لي محتفلين بثلاث عربات. قوم كان تقدر. عبد الرحيم ده قالوا ما شفت احمد كسل والربيع قالوا ماشيين ندوك شندي هناك الشمالية، حشوفوا. اقسم بالله عبد الرحيم ده قالوا الان محاصر، وسكوه اكثر من ساعتين وهسي محاصرة. ها الا يطير السماء، قسما بالله الا الامارات تتدخل بهليكوبتر حتى تمرق عبد الرحيم ده. أهلنا نقول لكم الجيش صحصحوا يا جماعة، نسور الجو صحصحوا في المعركة، صحصحوا في المعركة. عبد الرحيم ده قالوا الآن محاصر تحت قبضة القوات المشتركة. عبد الرحيم ده قالوا جرى دنقاس سكوه. والله قالوا نحن ما جارين ورا بدو ولا منطقة، اهم حاجة عبد الرحيم ده قالوا السافنه، السافنه الان محاصر، وعبد الرحيم ده قالوا جرى جري دنقاس زي اخته، عرد عديل، عرد زي اخته. مشترك ابوك، هؤلاء الرجال لا يستطيع احد ان يكسرهم. الله اكبر يا اخي، الله اكبر يا جنجبيل. قلت لهم محتفلين، ها محتفلين، ها محتفلين. انا جايكم لشمار بحري والاشارة.